بروتين والاكتيفيتي بتاعتك هاي ولا مودريت ولا سيدنشري لايف، فتحسبي بتحتاجي قد ايه وبتاكلي قد ايه، فتعرفي ان انت وزنك هيزيد ولا ثابت ولا هيقل. مساله مشهوره في النيوتريشن مثلا يعني. وقاعدين بقى ما تقولش امتحان لسه، امتحان 3 اللي جاي خلاص. هديكم المساله بس خلاص شويه. الفركتوز ما تاكلش منه بكميات كبيره ليه؟ حتى لو تايب 2 دايابيتس هيتحبس في الليفر ويطلع طاقه مش جلوكونيوجينيسيس، عشان بيدي دهن اسرع من الجلوكوز. ليه؟ الجلوكوز عشان يوصل لذهب وجليسيرولفوسفيت يعني تاج. الجلوكوز عشان يوصل للذهب بيعدي على خطوتين ريجولاتوري في الجلايكوليسيس ريفرسبل، لكن الفركتوز خطوه واحده ريجولاتوري ودي ريفرسبل مش ريجولاتوري. ادي الخطوه الريجولاتوري بتاعت الفركتوز. حد فاكر اسماء الخطوتين الريجولاتوري اللي بيعدي عليهم الجلوكوز عشان يوصل للذهب وللدهن بعد كده؟ جلوكوكاينيز، وانا بحاول الجلوكوز 6 فوسفيت وانا بحاول بعد كده فركتوز 6 فوسفيت لفركتوز 1 و6 بيس فوسفيت قبل الاسم اللي هو فوسفورايز 1. خطوتين ريجولاتوري يبطئوني وانا رايح من جلوكوز الى ذهب وفات، لكن هنا خطوه واحده ريجولاتوري. يبقى انا لما انا بقى تايب 2 وحالي بقي بالفركتوز برضه كميات قليله عشان بيدي دهن ايه؟ بسرعه اكتر من الجلوكوز اثروجين. وما ينفعش تفتح نفسك في العسل الابيض وثمار فواكه، ما هو العسل برضه فيه جلوكوز برضه، يعني كميات قليله ليه؟ لان برضه العسل الابيض فيه برضه ايه؟ جلوكوز بجانب الفركتوز. وثمار الفواكه في فواكه ما تنفعش، في فواكه غرقانه جلوكوز ما تنفعش خالص، ولا ينفع ولا مانجا ولا عنب ولا تين ولا تمر. بطيخه تكون دلع قرع شويه، شمام ملهاش طعم، برتقانيه، موزايه، هو ده اللي بتاكل الحمد لله دوبت اهو. فهنا بكميات محدوده لان برضه الحاجات دي فيها جلوكوز زائد الفركتوز الكتير بيدي دهن ايه؟ بسرعه. طبعا السوبر ماركت فيه حلاوه مصنعه من الفركتوز ومربط الفركتوز، احنا اتفقنا بقى برضه كميات قليله عشان بيدي دهن اسرع من الجلوكوز. يعني تجيب حلاوه الفركتوز معلقه النهارده مش العلبه معلقه عشان بس تغير طعم بقك يعني. طب المرضين بتوع الفركتوز بقى كان اول مرض ديفيشنسي اوف فركتو ايه؟ يبقى لو دي جي اي تي ودي بورتال سيركيوليشن وليفر قبل ما اوصل الى السيستميك سيركيوليشن. يعني مين الشجر بعد ما اكل على شرط بعد ما اكل ايه؟ ثمار فواكه وعسل ايه؟ ابيض. مين الشجر هيوصل للليفر ومش هيحصل له فوسفوريليشن فركتوكاينيز ديفيشن فيوصل للسيستميك وينزل في البول فركتوز. ما اتحبسش في الليفر باي فوسفوريليشن فركتوكاينيز ديفيشنسي. اسينشال فركتوز يوريا. طب فركتوز يوريا يعني فركتوز في اليورين. طب يعني ايه اسينشال؟ لا توجد اي اعراض اخرى. اسينشال يعني ما فيش غير ده. اسينشال لا توجد يعني بوظ اي حاجه في الاورجنز بوظ. كل يعملوا فولس بوزيتيف بنديكت تيست هيعكر هفتكرها جلوكوزوريا. هل دي جلوكوزوريا ولا فراكتوز يوريا؟ يبقى اسمها فولس جلوكوزوريا. اسمها ايه بقى؟ فولس جلوكوزوريا. المرض الثاني هيبقى اسوء اللي هو deficiency of aldolase B. ده اسوء ليه؟ بعد وجبه الفركتوز، يعني كل حاجه مرتبطه بوجبه الايه؟ ثمار فواكه وعسل ابيض. دلوقتي الانزيم ده ديفيشنت وريسته كده قليل. مين يتراكم في الليفر بعد الوجبه؟ يحصل الاتي: تحبس معاه الفوسفات على الفاضي. طب ليه يقل الفري فوسفوريك اسيد في الليفر؟ هو انا لما كنت بكمل كنت بفك الفوسفوريك اسيد؟ كنت بتفكه من الجلايكوليسيس in the form of ATP. الفوسفوريك اسيد ما كانش بيقعد، كنت بتفكه in the form of. دلوقتي اتحبس مع الفراكتوز. حد عارف لما يقل فيه فوسفوريك اسيد في الليفر مين انزيم لسه قايلين اسمه من شويه اللي بيحتاج فوسفوريك اسيد اللي كان بيفك الجلايكوجين يا عم؟ هيحصل له انيليشن دلوقتي اللي هو اسمه ايه بقى؟ جلايكوجين ايه؟ فوسفور بتاع الجلايكوجينوليسيس. مش ده كان عايز فوسفوريك اسيد؟ ما هو مش هيلاقيها دلوقتي. زائد
وليه لما يقل الفوسفوريك اسيد يؤدي الى يقل الاي تي بي برودكشن في الليفر بعد شويه صغيرين على طول. الالكترون ترانسبورت تشين لما بتجري الالكترونات وتطلع طاقه بتقول اي تي بي زائد بي اي يبقى اي تي بي. دلوقتي هقول اي تي بي ومش لا بي اي، يعني مش هعمل اي تي بي اطلع بداله حراره. ولما يقل تي برودكشن في الليفر بعد وجبه الفركتوز معناها مش هتقدر تعمل جلوكونيون. مش دي عايزه الاي تي بي برضه ولا ايه؟ يعني ولا هتعمل جلايكوشناليسيس، جلايكوشن فوسفوريليز عايز فري فوسفوريك اتحبس مع الفركتوز، ولا هتعمل يبقى بعد الوجبه يجي لك حاجه. ما تقولش عليها فاستنج هايبوجلاسيمي. هو انا جاي هايبوجلاسيمي عشان صمت فتره طويله بدون طعام، ولا بعد الوجبه دي بالذات بثلاث اربع ساعات يجي لي هايبوجلاسيمي؟ بسميها فركتوز انديوزد هايبوجلايسيمي. ودام يقل تي برودكشن في الليفر، ليه ما تطورش الامر الى ليفر سيل دامج؟ مش هيلحق، مش هتبقى عمليه متكرره. ده ثمار، ده مش لبن بيرضعه الواد، ده بعد ما اتفطم جرب ثمار فوق عصب ابيض داخل وقع، يعني بعد مره ثانيه هيتشخص وهنمنعه الحكايه دي. هي كتاب الكيس الامريكاني قايل ان هو عنده 6 7 سنين يعني فطم بطل يرضع، يعني مش من ساعه الولاده. دي وجبات بعد ما يتفطم ثمار فوق عصب ابيض. وظاهر الواد كان عايش في المدينه، والمدينه الدنيا فيها فقر شويه، يعني بياكل ستارش وبس، بياكل رز ومكرونه. راح الريف اول مره في حياته، فهناك في خير في الريف في امريكا زي عندنا في مصر يعني، فقعد تحت الشجره واكل ثمار فواكه وعصب اول مره بكميات ايه كبيره، وعنده ابوليزم ديفيشنسي، قل الفوسفيت، قل ده. ما تقولش فاصل، قول فركتوز انديوز ده هايبو، هتتكرر معاه مره مرتين، هتتكرر تاني ولا هنشخصه ده مش رضاعه، ده وجبه كده اكلها ودوخته يعني. فمش هنوصل لحد الليفر سيل دامج، مش هنوصل لليفر سيل ايه؟ جاست فركتوز انديوز ده هايبو جلايسيميا. فده المرض الثاني الاسوأ. ناقص بس حاجه قبل الجلاكتوز، وريني ازاي في السمنه الفيزيكال تحول الجلوكوز الى عشان او لسه هيبتدوا مراجعه النهارده ولا بكره. والامتحان فاضل عليه كام يوم؟ 6 تقريبا. كام؟ 5 يعني كل سنه وانتم طيبين دول. الحمد لله. انا بس اللي برسم فورمولا، ده السايكل فورم اوف جلوكوز، البوند الدائريه بين 1 و5، الاولى وقبل الاخيره، و5 شايله 6، وكل الكربونات شايله اتش و OH. ازاي؟ ده على فكره اصلا في شكل مفتوح فيه الديهايد. لو حد ناسي في البوند لما تتفك الاتش دي انزلها لتحت، دي بتاعت 5 في الاصل، ودي تبقى الديهايد، ده رمز الالديهايد. فالجلوكوز في الشكل المفتوح ايه؟ الدو شوجر في ايه؟ الديهايد. بس هو في النيتشر يقفل ويفتح، بس معظم الوقت بيبقى سايكل، يعني الاتش دي تطلع مره ثانيه فوق، يعني احط الدبل بوند نوصل 1 مع 5، ده الشكل المور كومن. بس لو اتفتح بيبقى ايه؟ الديهايد، الدو شوجر. الفركتوز مش الديهايد، الفركتوز الديهايد ولا كيتو، وكل الكربونات شايله اتش و واتش طب ما انت رسمه اوبن فور، المفروض في النيتشر معظم الوقت هو مش اوبن، بيبقى ايه؟ سايكل. ايوه، ما هو اعمل الاوبن هو بقى يقفل على نفسه براحته، يبعت الاتش فوق هو براحته، بعد كده يعملها. الاول يكون ايه؟ اوبن، بعد كده يبقى سايكل مع نفسه. طب تعملها ازاي؟ الاول افك السايكل بوند بريدكشن، ازود اتشتين، هنا واحده وهنا واحده. حد عارف الجلوكوز لما اعمل له ريدكشن يتحول لالدو برضه؟ هو الالديهايد باي ريدكشن يبقى ايه؟ اسيد. كحول.
وقعد اقول كحول، وقعد اقول الالديهايد باي ريدكشن يبقى ايه؟ المفروض تقولوا كلمه كحول. زودت اتشتين، واحده عند 5 اهي، وواحده عند 1، ادي واحده عند 5 وواحده عند 1. الالديهايد ريدكشن يبقى كحول. ده الكحول بتاع الجلوكوز. كحول كحول كحول. حد فاكر اسم الكحول بتاع الجلوكوز؟ سوربيتول. سوربيتول ده في الشابتر الضمان مثلا انت عايز تراجعه. دكتور عبد الرحمن حطه على الاكل وقال ده من ضمن المواد الحافظه اللي بتتحط على الاطعمه. السوربيتول مكسبه للطعم ومواد حافظه. السوربيتول بلاش كده. طب اسم الانزيم ده اصلا الدو شوجر فيها تايب، فاسم الانزيم الدوز ريدكتيز. اسم الانزيم ايه؟ الدوز ريدكت. لا ثانيه واحده. مين الكوانزيم بتاع الريدكشن؟ ايوه اللي لسه هنقوله بعد شويه، اللي هو اسمه ناد بي اتش بلس بروتون بتحول الى ناد بي. ده انا قلت لكم قاعده زمان، لما تقول دي هيدروجينيز السهم يروح ويرجع، وتجيب ناد وناد اتش. لما تقول ايه؟ دي هيدروجينيز السهم يبقى ريفرسيبل ناد وناد اتش. لما تقول ريدكتيز اتجاه واحد ريدكشن، وتجيب مين الكوانزيم بتاع الريدكشن؟ ناد بي اتش وايه ريفرسيبل. سوربيتول حد يحول الفركتوز عمل ايه؟ صعب قوي. اكسد في 2 يا عم. المره دي بقى ده كحول، والانزيم اسمه الكحول دي هيدروجينيز. الكحول دي هيدروجينيز. لما تقول دي هيدروجينيز يبقى الشتين تشيلهم على مين بقى؟ طب ليه رسمه ايرفيرسبل؟ المفروض ترسمه ريفرسبل. دي هيدروجينيز بس غصبا عني هيمشي في اتجاه اليمين. ده irreversible هيزقه في اتجاه واحد. فهنا مره ثانيه الديهيدروجينيز نظريا لوحده يروح ويرجع، فهو لما نقط السهم اللي راجع ده هيزقه في اتجاه ايه؟ اللي هو مش هيرجع تاني. فيبقى ده الفركتوز. يبقى الاول اعمل ريدكشن، زود اتشتين. مين الشوجر الكحول اللي جاي من الجلوكوز اسمه ايه؟ سوربيتول. اكسده في 2 يبقى فركتوز. ده اسمه الدوز. ده في الاصل الديهايد. الدوز ريدكتيز. الكوانزيم بتاع الريدكشن الكحول ديهيدروجينيز. التحويله دي لها كلينيكال امبورتنس. حد فاكر؟ عرف كانت اسمها الفيزيكال والسبير. بعد كده ينزل السبير الفركتوز. التحويله دي موجوده في الايلينز. ماشي ها. ولو انا ان كنترولد دايابيتك الجلوكوز عالي حوالين الايلينز، ما السوليوشن اللي حوالين الايلينز جاي من الدم. وانا ان كنترولد دخول الجلوكوز في الايلينز انسولين ديبندنت، مش محتاج انسولين. وهنلاقي جلوكوز جوه الايلينز الدوز ريدكتيز. يعني هتعمل الكحول اللي اسمه ايه؟ وده بيزود حاجه في الايلينز اللي اسمها اوزموتيك بريشر، يسحب ميه من بره لجوه. افرق عن الممبرينز، اعمل عتامه في عدسه العين اسمها ايه؟ وهنا الطلبه قالوا طب ما هو ده لما لا يزيد ما يكمل الفركتوز. ايوه بس هو هيقفز الى فركتوز ولا هيعدي على السوربيتول؟ يعني انا لو بدخل نورمالي 10 جلوكوز في الدقيقه نورمالي، واعمل 10 سوربيتول في الدقيقه وبالتالي 10 فركتوز في الدقيقه، بس انا بقيت دايابيتك ما بقتش ادخل 10 في الدقيقه، بقيت بدخل 1000 جلوكوز في الدقيقه، وبالتالي بيظهر في النص 1000 سوربيتول في الدقيقه بدل 10، والسوربيتول يعمل لي اوزموتيك دامج بايه؟ وكاتاراكت. حد فاكر ليه ربنا سبحانه وتعالى خلى دخول الجلوكوز في الايلينز انسولين اندبندنت؟ ليه ربنا سبحانه وتعالى خلى دخول الجلوكوز في الايلينز انسولين اندبندنت؟ فانا بقى دايابيتك فدخل جلوكوز كتير وعمل سوربيتول اوزموتيك دامج. هتعمل كاتاراكت. نعمل ايه؟ عشان في الفاستنج مثلا لما يبقى خلايا معتمده على الجلوكوز كمصدر اساسي للانرجي مش مركب تاني، فساعتها يبقى دخول الجلوكوز من غير انسولين. وليه الايلينز معتمده على الجلوكوز بالذات؟ يعني ليه ما تاكسدش مثلا فاتي اسيد والحاجات دي؟ لان مين المركب الوحيد تاكسد لا هوائي؟ الباقيين كلهم عايزين الكترون ترانسبورت تشين واكسجين. الجلوكوز هو الوحيد اللي بيتاكسد لا هوائي ويطلع 2 تي ولاكتيك اسيد. وهل الايلينز دي لا هوائيه؟ بور ان ميتوكوندريا. فعشان كده معتمده بس على اكس فاتي اسيد عايزه الكترون ترانسبورت تشين عشان ارجع الناد والفات. كيتوليسيس كيتون بولز تبقى على ستايل كويك تطلع طاقه عن طريق كريب سايكل. يعني الكترون ترانسبورت تشين المركب الوحيد تاكسد لا هوائي اسمه ايه؟ جلوكوز. طلع 2 تي ولاكتيك، ودي لا هوائيه عشان بور ان مايتو. ومين شبهها وماشي في الدم؟ الار بي سيز. عشان كده دخول
بعد ربنا سبحانه وتعالى خلى دخول الجلوكوز من الار بي سيز انسولين ان نبان بس ما فيهاش ميتوكوندريا مش كده برضه. نشوف الجلاكتوز يلا. شيء رائع. الامراض اللي احنا فيها دلوقتي مهمه. امراض الجلاكتوز جت السنه اللي فاتت وما شاء الله جو مرض تاني خالص. يعني ده كانت حاجه تانيه هتتطلب يعني. جلاكتوز ميتابوليزم. انا شربت اللبن واللبن فيه دايساكرايد اسمه لاكتوز. لاكتوز يتهضم بانزيم اسمه لاكتيز الى فري جلوكوز وفري جلاك. وادم لبن وشربته وهضمت يبقى ده جاي لك عن طريق البورتال سيركيوليشن. وادام البورتال سيركيوليشن يبقى وصلت للاورجان اللي اسمه ايه؟ شرب وهضم وابزورب. يعني بورتال يعني ليفر، والليفر فيه انزيمز متخصصه، جلوكوكاينيز للجلوكوز وفراكتوكاينيز للفراكتوز. يبقى ده اسمه ايه ده؟ جلاكتوكاينيز، انزيم متخصص للجلوكوز. وعلى فكره كان زمان برضه نبقى فاهمين بنتكلم على مين؟ ده زي الجلوكوز 6 كربونات. طب ما هو الجلوكوز الدو وشوجر يعني فيه الديهايد، والفراكتوز كيتو. طب ما هو الجلاكتوز الدو والجلوكوز الدو. كان الفارق الوحيد بين الجلوكوز والجلاكتوز مش الاديهايد، لان فيه اديهايد حوالين كربون من 4 واتش يمين بتاعت 4 جلوكوز واتش شمال يعني ايسومرز ولا ايبيمرز؟ ايبيمرز. لما اختلافات حوالين كربونايه واحده يبقى اسمهم ايه؟ ايبيمرز. طيب شربت اللبن يا عم وهضمته وجالي عن طريق البورتال ليفر جلاكتوكاينيز اهو. هيحبسه بالفوسفوريليشن جوه الليفر سيل اس جلاكتوز 1 فوسفيت. قول لي من الاخر عايز تعمل ايه؟ بص من الاخر اهو. عايز احوله لده. مين ده يعني؟ يو تي بي جلوكوز. عايز اوصل لده. اشمعنى؟ عشان انا عرفت دي اكتف فورم جلوكوز بتستخدمها في الليفر في تخزين مركب اسمه جلايكوجين. عايز اوصل له. هتوصل له ازاي؟ هل تجيب النيوكليوتايد اللي عملناه مع الجلوكوز من شويه؟ يا تراي فوسفيت يو تي بي وده 1 يعني مجموعهم 4. اعمل 2 وارمي 2. مش هنعمل جلوكوز من شويه؟ مش في انزيم مع الجلوكوز حول الجلوكوز ليو تي بي جلوكوز من شويه؟ لا ما عنديش الانزيم ده مع الجلاكتوز. امال هتركب له يو تي بي وتحوله لجلوكوز ازاي؟ ثانيه واحده. هجيب لك اليو تي بي من مركب مشهور متوفر في الليفر. مين متوفر في الليفر ده؟ بقى هتجيب لي اليو تي بي اللي انا عايزها اليو تي بي جلوكوز. يعني انت عايز تقول لي هتستخدم يو تي بي جلوكوز وتعمل واحد زيه؟ ايوه واحد زيه بس العدد مش هيبقى واحد، العدد في الاخر هيبقى 2. ايوه هستخدم يو تي بي جلوكوز يديله يو تي بي بس في الاخر بقى يبقى عندي واحد هيبقى عندي كام؟ 2. العدد هيزيد. ازاي؟ هنبدل مع بعض. نبدل. هات اليو تي بي. يو تي بي جلاكتوز بنبدل مع بعض دلوقتي. خد بدلها 1 فوسفيت. هو هيبقى جلوكوز 1 فوسفيت. يبقى بدلنا مع بعض. انا اديتك ال 1 فوسفيت اخدت بدلها ايه؟ حد يحول ده الى ده. الفرق بين الجلاكتوز والجلوكوز حوالين كربونيه واحده من 4. يبقى الانزيم اللي يحول يو تي بي جلاكتوز الى يو تي بي جلوكوز اسمه ايه؟ ايوه انزيم ريفرسيبل واسمه 4 ايبي ميريز انزيم. مش كده برضه؟ يبقى انت ازاي وصلت اليو تي بي جلاكتوز؟ بدلت مع يو تي بي جلوكوز. انا خدت اليو تي بي اديته بدلها 1 فوسفيت. طب اسم الانزيم نقل يوريدين من هنا لهنا يبقى اسمه جلاكتوز 1 فوسفيت يوريدايل ترانس فريز انزيم. السؤال بقى هل ده ضاع؟ هيرجع تاني يا عم. مش ده جلوكوز؟ مش انت قلت بتعرف تركب عليه نيوكليوتايد مباشرة؟ ايه الاكتيف فورم بتاع النيوكليوتايد؟ مش دي لسه عاملينها من شويه مع الجلوكوز؟
طب 1 و3 مجموعهم كام؟ 4 وانا عايز 2 يبقى ادي بايرو فوسفيت. يبقى هل ده طلع ولا رجع تاني؟ طب هل رجعت بواحد ولا كمان واحد؟ دلوقتي معاك واحد زي الاول ولا 2؟ ما هو الجلايكوجين عايز عدد، الجلايكوجين عايز ايه؟ عدد، مش انواع من الشجر، هو نوع واحد جلوكوز بس عايز عدد. طبعا وانت بتركب بترمي اليو جي بي، بترمي ايه؟ يبقى تاني جلاكتوكاينيز بقى جلاكتوز 1 فوسفيت، عايز ايه من الاخر؟ يو جي بي جلوكوز اخزن جلايكوجين. طب الاول اعمل يو جي بي جلاك وبالفور بيبريز يبقى يو جي بي جلوكوز ابيمرز يعني بدل مع يو جي بي جلوكوز الليفر متوفر فيه، هات يو جي بي خد بدلها 1 فوسفيت، بدلنا يبقى يوريداي ترانسفيريز فور بيبريز الجلاكتوز بقى جلوكوز بقى جلايكوجين. فين الامراض؟ المرض الاولاني هيبقى الاخف والثاني هيبقى الاسوأ. deficiency of galactokinase ده المرض الاخف. هيحصل ايه؟ ده جي اي تي ودي بورتال ودي ليفر قبل ما اوصل الى السيستميك سيركيوليشن. لو عندي جلاكتوكاينيز ديفيشنسي ده من ساعه الولاده، خلي بالك بقى ده مش ثمار فواكه وعسل ابيض، ده الواد قاعد يرضع ايه من ساعه الولاده؟ لبن 10 مرات في اليوم يعني دي شغاله في 24 ساعه، مش مره بعد ما اتفطمت ورحت تحت الشجره اكل ثمار فواكه وعسل ابيض، دي مستمره معايا. اسال سؤال، يبقى مين الشجر هيعدي على الليفر من غير ما يحصل له فوسفوريليشن؟ مين؟ جال يورين. جلاكتوسيميا يعني جلاكتوز في الدم، جلاكتوسوريا يعني يقع فين؟ في المخ. هل المرض بتاع الفراكتوز عمل مشكله غير السنشال فراكتوزيوريا؟ لا، هنا يعمل مشكله. اشمعنى يعني؟ في الايلينز هيحصل كاتر عتامه. اشمعنى بقى المره دي؟ في الايلينز كاتر يعني جلاكتوسيميا جلاكتوسوريا. اصل الجلاكتوز دخل الايلينز عمل ايه؟ لا انزيم هناك في الايلينز اسمه الدوز ريدكتيز، عمل منه كحول بيعمل اوسموتيك دامج، بس مش سوربيتول. السوربيتول ده الكحول بتاع مين؟ الجلوكوز. امال الكحول بتاع الجلاكتوز اسمه ايه؟ جلاكتيتول. اسمه ايه؟ جلاكتيتول. وهو ده اللي هيعمل اوسموتيك دامج وكاتر، يعني يسحب ميه من بره لجوه وكاتر. اسواد. وليه الفراكتوز ما عملش كده؟ ليه المرض على الفراكتوز ما عملش كده؟ يعني اشمعنى تدخل الجلوكوز في الايلينز كتير بتوع الدايابيتس سوربيتول اوسموتيك دامج، ادخل جلاكتوز في الايلينز كميه كبيره في مرض الجلاكتوكاينيز ديفيشنسي كحول بس اسمه جلاكتيتول اوسموتيك دامج وكاتر. الفراكتوز ما عملش مشكله، ده مش ارفيرسول عشان هو كيتو بالانزيم الدوز، يعني بيشتغل على الدو شوجر، بيشتغل جلوكوز ويعمل منه كحول، بيشتغل جلاكتوز ويعمل منه كحول عشان الاثنين الدو زي بعض فيهم انتي هاي، لكن الفراكتوز كيتو ما اشتغلش عليه الانزيم، ما عملش منه كحول يعني. مرة تانية يبقى هنا كاتراكت بس، دي المرض الخفيف مايلد جلاكتوسيميا. اسمها ايه؟ امال ايه السيفير اللي جت بقى السنة اللي فاتت؟ اللي هو ديفيشنسي بتاع الانزيم نمرة 2 مش الاولاني. سيفير جلاكتوسيميا. ايه اللي هيحصل فيها؟ efficient جال مونوفوسفيت يوريدايل ترانسفريز. هقول لكم ديزيز وهقول لكم صيغه السؤال وازاي الناس ما شاء الله بيجاوبوا غلط الحمد لله يعني. انا عندي تاني انزيم ديفيشن وراثه بقى، وبرضه على اللبن ايه متواصل كل يوم من ساعه الولاده. يبقى مين مركب اتراكم في الليفر؟ الفوسفوريت. تقول لي ايه اللي ممكن بقى نقل في الليفر دلوقتي؟ الفري فوسفوريك اسيد اتحبس مع الجلاكتوز على الفاضي، وانا ما كنت بتكمل للاخر بتفك الفوسفيت ان ذا فورم اوف، كنت بفكها ان ذا فورم اوف يو تي في. ولما يقل فري فوسفوريك اسيد مين انزيم يتاثر في الليفر؟ قولوا لنا بصوت عالي. جلايكوجين ايه؟ فوسفور، يعني جلايكوجيناليسيس يا عم الريس. يعني الوجبه بعد الوجبه لو قعد ساعات من غير اكل يجيله هايبو ايه؟ لا ولسه هيقل في برودكشن. ليه لما يقل الفوسفيت في الليفر يقل في برودكشن بعديها على طول؟ الكترون ترانسبورت تشين، تجاري الالكترونات تطلع طاقه. المفروض تقول في الطبيعي اي تي بي زائد بي اي يبقى اي تي بي. هتقول اي تي بي مش لاقي بي اي يعني مش هعمل اي تي بي. مين بطل يتاثر؟ مش الجلوكوجينز عايزه اي تي بي.
يبقى اكيد الواد ولو قعد من غير اكل ساعتين 3 4 يجي له هايبو ايه؟ جلايسيميا تاثر على البرين. ده واد لسه حديث الولاده يعمل ايرفيرسبل دامج في البرين، جلوكونيوجينيسيس وفرة تتأثر. ثانية واحدة. فالأعراض سيفير مش سهلة، تو باثويز هيتأثروا. سيفير فاستنج ايه؟ هايبو، توقفي عن الطعام يحصل. واحد بيقول لي طب لما ياكل ما يجيلوش هايبوغلاسيميا؟ ما يجيلوش هايبوغلاسيميا لما ياكل اللبن فيه جلاكتوز طبعا مش اللبن فيه جلوكوز وجلاكتوز، فلما ياكل ما فيش هايبوغلاسيميا. لما يقعد ساعتين 3 4 من غير اكل يجي له هايبو ايه؟ جلاسيميا. الواد اصلا مخزوناته قليله، ده لسه طفل حديث الايه؟ معظم دي تاثر على البرين وتبتدي الريفرسال ده وتعمل له كونفالجنز. كونفالجنز دي حاله متاخره. ثانيه واحده. وليه صفرة؟ وكمان البيلروبين العالي بيأثر على البرين. صفرة ليه؟ دخلت في ليفر سيل دامج. اصل دي بقى مش مره واحده كانت اسمها فوق على صوابع. ده الواد بيرضع في اليوم 10 مرات. يعني في برودكشن ليفر يقل بسرعه. يعني يحصل ليفر سيل دامج ما يعرفش الليفر تخلص البيلروبين، ما ينزلوش مع البايل، البيلروبين يعلى في الدم، البيلروبين يشتغل هنا انكابلر. يعني ايه انكابلر؟ يعني بيطلع حراره. ايه الريفرسبل دامج؟ لو فضل كمل الاسبوع الاول بيرضع من لبن امه ابو جلاكتوز عادي بتحبس في الليفر بالفوسفات كده، هيبتدي في نهايه الاسبوع irreversible برين دامج، والام تصحى متاخر على الكونفالجنس وتوديه متاخر يكشف اي حاجه. لو انت عندك نص سنس بيرز، طبعا هو السؤال السنه اللي فاتت راس السؤال ما بيقولهمش المرض كده، بيقول لهم واد عنده ريديوسينج شوجر ان يورين. هو ده لما هو ده الجلاكتوز هينزل في اليورين؟ ليه؟ مع ان الانزيم الاولاني شغال يا اخي. اما انت لما يتراكم ده في الليفر يعمل على الانزيم اللي قبله حاجه اسمها برودكت ايه؟ انهيبيشن. هتلاقي الانزيم ده مش عارف لما يحاول ده البرودكت ما يعرفش يطلعه من الاكتيف سايت، خروجه هيبقى صعب، هيبقى ضد كونسنتريشن جريدينت. الانزيم مليان على الفاضي، فبالتالي ده يبتدي يعدي على الليفر من غير ما يحصل له فوسفور ريليشن. ده ما يعدي على الليفر من غير فوسفوريليشن في نهايه وجبه اللبن هيبتدي يروح الايلينز ويعمل ايه؟ كاتاراكت وينزل في البول ويبقى عنده ريديوسينج شوجر فين؟ في البول. فمره ثانيه الديزيز في الانزيم الثاني، لكن الانزيم الاولاني هيتاثر بطريقه غير مباشره بحاجه اسمها برودكت ايه؟ انهيبيشن. فيبتدي في نهايه وجبه اللبن الجلاكتوز يعدي على الليفر من غير فوسفوريليشن وينزل في البول. فكان السؤال بيقول له في ريديوسينج شوجر في البول لطفل حديث الولاده but not جلوكوز. فهو طفل حديث الولاده لو نوت جلوكوز يبقى حاجه من الاثنين، يا فركتوز يا جلاكتوز. ما ينفعش فركتوز، ما ينفعش ما بياخدش اي حاجه. ثمار فواكه وعسل ابيض يعني انفطم، يعني 6 سنين، لكن يعني اقل طبعا ممكن 3 4 سنين، بس معناها انه انفطم. لكن ده لسه حديث الولاده النيولي بور، يعني معناها الشوجر هو الفا سؤال مش جلوكوز، يبقى معناها مين بقى؟ جلاكتوز. يا اما مايلد جلاكتوسيميا يا اما سيفير. بس هو كان قايل معاها صفرة وقايل كونفالجنس، يعني مش قايل كاتاراكت بس، ده قايل بقيه. هنا بيبقى فيه كاتاراكت برضه زي ما اتفقنا، بس كاتاراكت بس لما ده يبتدي يعدي على الايلينز ويعمل اوزموتيك دامج جلاكتوز، ولا في حاجات اسوأ كمان صفرة وفاستنج هايبو ايه؟ جلايسيميا. فكان قال لهم كده ريديوسينج شوجر ان يورين في الطفل النيولي بورن but not جلوكوز. افاضل ما بين حاجتين، يا فركتوز يا جلاكتوز. يبقى اقول مين؟ جلاكتوز، عشان ده واد لسه حديث الولاده ما اكلش ثمار فواكه وعسل ايه؟ ابيض جلاكتوسيميا. ما قالش كاتاراكت بس، وما قالش ريديوسينج شوجر ان يورين، ده قال في صفرة وكونفالجنس ديو تو هايبوغلاسيميا. يعني دخلت في السيفير جلاكتو ايه؟ كان طلب يجاوبوا ايه بقى؟ هو بيقول لهم ريديوسينج شوجر فين؟ بيقولوا له بيجاوبوا الاجابه المرض يبقى عدم هضم اللاكتوز، يعني ديفيشنسي واللاكتيز. انا ما هضمتش اللاكتوز في الجهاز الهضمي، اللاكتوز نوت دايجستد نوت ابزورب، هينزل فين؟ في الستول. الاقي ريديوسينج شوجر فين؟ في الستول. انا بيقول لي ريديوسينج شوجر في الستول ولا ان يورين؟ وهم بيجاوبوا فين بقى؟ بس اكتشفنا ان الدفعه كان عندها حاجه بيسموها فيستولا، عندنا من ناحيه لناحيه، عشان كده الدنيا فتحت معاهم الناحيه الثانيه. تعرفوا يعني ايه فيستولا؟ كويس، ممكن عندكم زيهم. ممكن. وايه بقى؟ ده سؤال ايه؟ سؤال سي بعديه بشويه، ده ب5 درجات. كان فعلا ريديوسينج شوجر ان ستول
يعني المفروض ديفيشنسي في اللاكتيز فعلا، عدم هضم اللاكتوز، الستول. يروحوا جايبين في السؤال اللي بعديه المرض ده. يعني قلبين الايه؟ الاجابات. يعني المفروض ياخدوا 5 و5 ياخدوا كام؟ 0. تروح هنا عشان طيبه قالت لهم اعتبروهم كانهم غلطوا في الترقيم وادوهم بدل 0 من 10 نص الدرجه 5 من 10. هم استاهلوا ايه؟ 0 0 عشان داخلين امتحان متلصمين. يعني يخشوا الامتحان انتوا مستريحين نايمين كويس ليلتها والمعلومات هاديه وثابته. هم الامراض بتاعت الكربوهيدرات العاديه ما فيش مشكله فيها، مش مشكله خالص يعني متهيألي يعني. مش راضي يقول لهم ريديوسينج شوجر، ما بيقولهمش ريديوسينج شوجر، بيقول لهم presence of sugar that reduces copper sulfate. مين copper sulfate ده؟ بنediكت يعني بنediكت بوزيتيف بس مش جلوكوز. هم بقى يدوروا يبقى ايه؟ وبيقول لهم طبعا العلاج ده امنع عنه لبن امه اللي فيه جلاكتوز وعنده لبن ما فيهوش جلاكتوز. التريتمنت عشان مشكله في الجلاكتوز، جلاكتوز فري ميلك. يعني ايه ده؟ افويد المذر ميلك واديله جلاكتوز فري ميلك. يعني الميلك من غير ايه؟ جلاكتوز. وانا قلت لكم زمان الخواجات مش بيخترعوا الذره، هما بيجيبوا اللبن الحقيقي الطبيعي ويخدموه بره ارتفيشال باللاكتيز فيطلعوا من اللاكتوز فري جلوكوز فري جلاك وبعد كده يعرضوه بقى للفور ابيفيريز ارتفيشال بره فيحولوا كل الجلاكتوز الى جلوكوز اصبح لبن من غير ايه؟ جلاكتوز. يعني في عمليه تصنيعيه سهله يعني. فده العلاج. فكان بقيه السؤال طب ما تقول لي بقى التريتمنت افويد ماذر ميلك. هو بيقول طب ما تقول لي بقى مرض تاني في الامينو اسيدز برضه افويد ماذر ميلك. ايه؟ فينايل كيتونيوريا اللي هو الفينايل الانين بيعمل مشاكل وتوكسيك برودكتس. اقول لي مرض تاني في الامينو اسيدز افويد ماذر ميلك هيبقى فينايل ايه؟ كيتونيوريا ان شاء الله. ده الكيس بتاعت السنه اللي فاتت اسمها جلاكتوز 1 فوسفيت يوريدايل ترانسفيرز ديفيشنسي او سيفير جلاكتوسيميا reducing sugar in urine but not glucose. هيبقى جلاكتوز. نشوف اخر حاجه اتش بي باثوي.